ايمن حسين، شنو رايك بيه؟ ابو طبر محترم راقي حبيبه. اي، ايش غنيت للمنتخب؟ انا غنيت يعني مال السندباد وغنيت مال كاس الخليج. اي، انت ناشدت بوقتها في كاس الخليج، ردت تغني. انت غني يعني بدون مقابل، ردت تخدم بلدي. اي، هم رادوا يجيبون كاظم بوقته. كاظم ما جاب، طه قنبوري سوى لهم شنو هنا؟ عيب الله، لا حد يضحك، جاي يسولف بدون ضحك خلف الكواليس، الحجي ورا الكاميرا بدون ضحك، جاي نسولف. والله العظيم. والله ما اجي، والله شنو ما شنو ما اجي. كاظم منين كاظم؟ غير من سامرة؟ ترى ما يصير هيك يعني، تعبنا بالحسين. اناشد الاخوة كاف يعني كاف انا اروح. لا اقف، كيف طقم شنو؟ قنبوري. لا مو، لا الثاني. شنو؟ تبون ها؟